شفتوه للأستاذ؟ إيه قريبا جدا رح بيصير يساوي 100,000 ليرة لبنانية، وحتما وطبعا اللبناني معصب عم بكرفت عم بسبسب وينق على الوضع. ولكن المطاعم مليانة، ال pubs مليانة، ال night clubs مليانة، القهاوي مليانة، المولات مليانة، بيستات سكي مليانة، المحلات اللي عاملة sale مليانة، اللبنانية مقضينا من بلد لبلد ومن طيارة لطيارة، وبكل وقاحة بنقوا بس بيفرجونا سفراتهم بالستوريات تبعهم على ال social media. الله وحده ما بيفهم عليكم يا لبنانية، ليش بتحبوا النق هيك وليش بتستنكروا الوضع هيك، وبالوقت ذاته على أساس في أزمة بس كل شي ماشي تمام بحياتكم. ما بعيننا حدا، ولكن ما يكون عندكم الوقاحة انكم تنقوا وتكونوا بالمقابل عم بتعيشوا حياتكم بملقى. احترموا يلي عن جد بحق له ينق.